عليه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد يا كريم. الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول سيدنا محمد رسول الله. اللهم رب حوائجه والصلاة الكريمة سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة والصرف درجة العلية الرفيعة ومأس المقام المحمود الذي وعده
إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين.